تري بيان. دابا ندوزو للساكيام بارتي اللي هي لوا دو لا ريفراكسيون، يعني قانون الانكسار. لوا دو ريفراكسيون هي الانكسار. بيان. كيف ما قبيله عندنا واحد ديوبتر. هاد المره ديوبتر تقدر تكون سفيغي، تقدر تكون بلو، يعني انا ماشي سوق تكون ديوبتر. بيان. كاينه ديوبتر ياك. دونك هنا عندنا لا نورمال اللي غيكون بونديكولير مع الديوبتر ياك. هنا عندنا هاد اللي بالحمر، هذا سميتو بلون دانسيدونت. بلون دانسيدونت هاد لو غايون ابارتيان ا بلون دانسيدونت، غيعطينا واحد لو غايون ريفراكتي. ريفراكتي يعني المنكسر، هاد الانكسار منكسر بحال هادشي، يعني الشعاع المنكسر، هنا الشعاع المنبعث، هنا الشعاع المنكسر بالمفهوم. دونك غايو انسيدونت و غايو ريفراكتي ابارتيان ا بلون دانسيدونت. بيان. دونك شنو كيوقع واحد الانكسار. علاش قبيله في الريفليكسيون كنا ما شفناش لانديس ان، مي هنا خص يكون لانديس، يعني خص يكون عندك وسط الفوق ووسط لتحت، يعني ميليو 1 ميليو 2. دونك لانديس ان، لانديس دو ريفراكسيون دو ميليو انسيدونت، يعني هذا ان اللي هو لانديس ديال دو ريفراكسيون ديال ميليو انسيدونت. بلي و ان بريم هو لانديس دو ريفراكسيون دي ميليو ايميرجونت، يعني اللي لتحت. دونك بيان. دونك عندنا ان بريم ان، هنا اول حاجه ان و ان بريم ماشي ايكال، يعني ما متساويش، ني با ايكال. بيان. دونك لو غايون انسيدونت ابارتيان بلون دانسيدونت، لو غايون ريفراكتي ابارتيان بلون دانسيدونت. شنو كيوقع لهم؟ كيضرب في واحد النقطه هنا اي، غنسميها اي، ها هي. اشنو كيوقع الانكسار ان فوا كيدخل شعاع الميليو 2، كيوقع ليه الانكسار بحال قلتي، كيجي واحد الميليو هنا، ان فوا كيفوت هذا كيوقع ليه الانكسار، كيولي العكس، يعني ما كيبقاش عباره عن ضغط. هذا كان خاصو يمشي بحال هكا، يعني كان خاصو يخرج ليا هنا مي ولا خارج ليا هنا. فهمتوا كيفاش؟ دونك هذا هو يعني الريفراكسيون، يعني الانكسار ديال اي هي لونغل انسيدونت، اي بريم هي لونغل ريفراكتي، ياك. بيان. دونك لونغل انسيدونت، لونغل ريفراكتي، ان قلنا هو لانديس، ان بريم لانديس ديال ليميرجونت الانسيدونت. دونك هاد لي فينومين، يعني هاد الظاهره سو فينومين يابلي لا ريفراكسيون. ريفراكسيون هاد الوادو لا ريفراكسيون كاين ضمنو، يعني ضمنو انكلي واحد الوادو، واحد العالم معروف اللي هو ديكارت. يعني غادي نشوفو لوا دو سنال ديكارت، سميتو سنال وكنيتو ديكارت. بيان. كيقول لك ان لو غايون ريفراكتي اي دون لو بلون دانسيدونت، يعني هاد المنكسر، هاد لو غايون يعني الشعاع المنكسر ضمن بلون دانسيدونت، اول معطى، اول شرط. وقال لك لونغل دي غايون ريفراكتي ار هو هذا فيريفي كيحقق ان سينيس اي ايكال ان بريم سينيس ار. سينيس ماشي كوس ماشي طونجونت، سينيس باش نكونوا فاهمين. سينيس ماشي هو لا سميتو. دونك اجي نشوفوا عندنا الحالات كيفاش تعرف واش لو غايو ريفراكتي واش ابروش دو لا نورمال ولا سيكارت، يعني واش غادي رابروش يعني قرب منه، ولا سيكارت يعني يبعد من النورمال. دونك اجي نشوفوا الحالات. بيان. قال لك سي ان supérieur à n prime équivaut أن n أو لا i l'angle d'incidence inférieur نديرو هنا supérieur strictement، يعني هنا i inférieur strictement من r. هاد هنا شنو كيوقع ل r يعني
سيكارت يعني كيبعد. لوغيو بلا ما نكتبها لوغيو. ريفراكتي سيكارت دولا نورمال. نورمال يا بالنسبة لهاد الحال. قال لك سي ان inférieur strictement n prime équivaut ان a strictement supérieur à r. يعني هاد الحالة كنقولو له غيو réfracté se rapproche de la normale. غتقول لي علاش؟ بيان سور غنقول لك علاش. لا كان بيان سور ان ايكال ان بريم اي ايكال ار، دونك غادي ما غيوقع والو، حيت لي ميليو غيكون نفسه بيان، يعني غيدوز دغوا. هذا هو دونك غتقول لي علاش اخويا ان سوبيريور ان بريم كيوقع العكس، يعني اكس تولي انفيريور ار، ولا كانت ان انفيريور ان بريم اي سوبيريور ار. بيان سور غنقول لك من هاد الغولاسيون غنجبدها لك. هنا بعد السينيس نرسم لكم دالة السينيس باش تفهموا اشنو كنقول لكم. ياك هنا زيرو زيرو بي سيغ دو، حيت هنا اي و ار فاغي ما بين زيرو بي سيغ دو. اي ما بين زيرو بي سيغ دو وكذلك مع ار. بيان دونك زيرو بي سيغ دو. خصنا نشوفو دالة السينوس كيفاش خاصها تكون، يعني الفونكسيون ديال السينوس كيفاش غادي تكون هنا. هي كرواسونت مي خصنا نبينو علاش. إلا درنا بريم ديالها سينوس بريم إيكالا كوس، دونك إل بريم إيكالا كوس ياك، والكوس في زيرو بي سيغ دو بوزيتيف، زيرو بي سيغ دو، زيرو بي سيغ دو الكوس هنا كاين بوزيتيف، دونك الكوس بوزيتيف. بيان البريم مثلا ديال اي كوس ديال اي. بيان دونك كوس بوزيتيف يعني غادي تكون كرواسونت، مي عندنا سينوس دو زيرو ايكال زيرو يعني غيكون هنا، و بي سيغ دو هو ان، سينوس بي سيغ دو ايكال ان. دونك هذه هي الصورة. دونك دالة السينوس غادي تكون مثلا هاكا، هذه هي السين. بيان سينوس تري بيان. دونك ان سوبيريور ان بريم من هاد لو غولاسيون ان ان سوبيريور ان بريم équivaut à n sur n prime supérieur à 1. متفقين؟ n sur n prime يعني وعندنا عاوتاني i n sur n prime من هاد الغولاسيون هي سينور sur sinus i. متفقين؟ مدرش والو. دونك سينيس ار sur sinus i، دونك هذا كبر من واحد، دونك هذا خصو يكون supérieur à 1. Donc sinus R sur sinus I supérieur strictement من A équivaut sinus R supérieur à sinus I ياك équivaut. شنو قلنا الدالة كرواسونت فاش كتكون كرواسونت، فاش كنقول لك X supérieur à Y équivaut أن بحال F قلت لك F كرواسونت يعني F de X غتكون supérieur à f de y car f croissante. Sinus croissante donc غادي نعكس من هنا لهنا حيت كاين équivalence، دونك r supérieur à i هي هادي، دونك هي هادي. بيان دونك قلنا سيكارت يعني كيبعد، سو رابروش يعني كيقرب.
بيان. دونك لا ميم مع ان انفيغور ان بريم غنلقاو نفس لو ريزلتا. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا يعني شويه هاد الوادو ريفراكسيون. وغندوزو دابا بارتي 6 وقيلا.